جنوبي عنده عمه مغترب جا من كندا، جا جلابي قال لعمه يعرس له، عمه قال له خلاص كويس، عرس له وداه طوالي كندا، شقه جاهزة، اي حاجة جاهزة. قام سال الناس قال لهم انا داير اشتري ملابس، وصف له المول. وصل المول شاف السلم الكهربائي بيطلع ناس وبينزل ناس، والزول مستغرب يا ناس ده شنو ده؟ لقى له شحات سوداني في المول، قام ساله قال له ده شنو ده الشحات؟ هو ذاته طلع مسطول، قال للجنوبي والله السلم ده لو مرتك شينه تاخدها بجاي بيطلعها عليك بينزلها لك سمحه سمحه. قام طوالي جاب مرته قال لها انت بس اقعدي في السلم ده بيطلعك ليه فوق، تمشي تقعدي بغادي بينزلك ليه تحت. هي طلعت فوق شوية شافت الملابس دي وهنا جرت تشتري، وهي هنا قاعد منتظر. بعد شوية كده جات خواجيه نازله، قال اوي اوي الله واحد جات ده صحيح، انا واحد انا ما مصدق عديل كده ده شنو ده؟ شوية وقت جات جنبه كده قال لها ميري، قالت له what؟ قال ودو يا كواني ها حاجات ده كمان برضه بيجي معاه لغة انجليزي. آدم جوا. جنوبي زعلان شام من السودان، ساق مرته فات وداه مصر. قاعدين في الحديقة كده شافوا زوج مصري قال لزوجته هديل يا هديل نتلاقى جنب النيل بشعرك الطويل. الجنوبية اتغارت عاينت لراجلها كده حمرت له وقالت له الله واحد ما تقول كلامي له زي الجنة ده الليلة إلا تاكلني جري. قام قال لها أشوشة يا أشوشة نتلاقى جنب الكوشة بشعرك المنكوش ده لا زيت راسك كله سلام ما في وجه. آدم جوا. رباطابي طقاه من هنا للجنوب عشان يفتح له دكان بتاع جلاليب وعراقي وسراويل في الجنوب. بسم الله فتح الدكان كده جاو لك جنوبي عريان زي ما الله خلقه، قال للرباطابي يا لي كلا بكمل الراقي. الرباطابي عين له من تحت ليه فوق وقال له يا اخ كده خلينا من العراقي بقى، انت قروشك دي خدتها وين؟ آدم جوا.